ده؟ انت صحيت يا فلافيلو يا حبيبي، وكمان لبست وحضرت نفسك. انت اصلا فلافيلو شاطر جدا، وانا بحبك عشان انت حبيب ماما وبتسمع الكلام. شكرا يا ماما، انا كمان بحبك قوي وبحب اسمع كلامك. انت بتعلميني كل حاجة جميلة، وكل حاجة بتخليني اكون سعيد يا ماما. متشكر جدا. ايه ده بقى؟ ايه اللي بيرن ده؟ انا عايزه انام، مش قادر، انا عايزه انام، سيبوني انا هنام شويه. يا أردون اصحى يا ابني، حرام عليك، المنبه ضرب من زمان خالص وانت بتنام كتير قوي، عشان ما انتش تسهر قدام التلفزيون وطول الليل تمسك التليفون. قوم يا أردون. قوم يا سيمبا، قوم يا حبيبي عشان تذاكر كل دروسك، النهاردة اجازة والميس كمان جاية تديك درس. حاضر يا ماما، هو ذاكر كل دروسي عشان خاطر انت قلتيلي لو ذاكرت دروسك يا سيمبا هجيب لك حاجة حلوة. قولي يا سيمبا يا حبيبي، لو عملت دروسك وخلصتها عايزنا نجيب لك ايه يا حبيبي؟ قولي. انا عايز شوكولاتة يا ماما، اصلا بحب الشوكولاتة جدا يا ماما. انا قلت ايه يا سيمبا؟ مش انا قلت لك يا حبيبي الشوكولاته بتعمل سوسه منحوسه وبتسوس السنان خالص وبتخلي السنان شكلها وحش خالص وبتوجعنا وبنقعد نعيط منها؟ اوعى يا حبيبي تقول شوكولاته تاني، الشوكولاته وحشه. عشان خاطري يا ماما عايز اكل شوكولاته. خلاص يا سيمبا يا حبيبي، عشان انت بتسمع الكلام هجيب لك شوكولاته، بس هنغسل سناننا على طول يا حبيبي عشان التسوس. ماما ماما، انا النهارده عندي مسابقه غنى وانا ما بعرفش اغني خالص يا ماما. ايه المشكله يعني يا سيمبا؟ مش شرط يا حبيبي تكون بتعرف تغني، عادي ممكن تقول شعر، ممكن تمثل، اي حاجه يا حبيبي اللي تعرفه. ماما، هو يا ماما اللي بيغني دول بيبقى صوتهم حلو ازاي؟ انا عايز صوتي كمان يبقى حلو. الغنى ده يا حبيبي بيبقى نعمة من عند ربنا، زي مثلا حد بيعرف يغني، حد بيعرف يرسم، حد بيعرف يقول شعر، حد بيعرف يمثل يا حبيبي. وانت شوف انت بتحب ايه وبتحب تعمله، اكيد ده ربنا هيبقى واهب لك الحاجة دي. ماما عايزة ألعب شوية مع أصحابي. ماشي يا سيمبا يا حبيبي، بس اوعى تتأخر يا حبيبي، تعالى على العشاء يلا. يا نهار ابيض يا اصحابي، الليل ليل علينا خالص واحنا اتاخرنا، احنا لازم نروح بسرعه. في ايه يا سيمو؟ هو احنا ما صدقنا نلعب مع بعض وانت عايز تروح؟ خلينا نقعد شويه، الليل جميل قوي وانا بحب العب بالليل خالص. لا طبعا يا اردون، ليه؟ احنا لازم نروح بدري عشان خاطر نصحى بدري للمدرسه ونبقى فايقين كده ومصحصحين وحاجه حلوه كده. في ايه يا فلافيلو؟ هو انت واقف كده مالكش اي رأي؟ ما تقول له حاجة، خلينا نلعب مع بعض. بصوا يا اصحابي، انتوا بقى عايزين تروحوا هروح معاكو، عايزين تقعدوا هقعد معاكو، انا معاكو وما اقدرش اقول لكم اي حاجة، احنا بنلعب مع بعض واحنا اصحاب. ايه ده؟ هو ايه الرعب اللي انا فيه ده؟ ازيكوا يا حلوين، عاملين ايه؟ انا سوكا، انا هاخد واحد واحد ومش هخلي فيكوا ولا واحد. ايه ده؟ هو انت وديتي سيمو وفلافيلو فين؟ انت نسيت ولا ايه؟ قلتلك مش هخلي فيكوا ولا واحد، وهاخدك انت كمان. الحقوني ارزوني، سوكا خطفتني بنت السوكا. الحقوني انجدوني، سيبيني يا سوكا، عايزه اروح لماما، سيبيني. قوم يا اردون، قوم يا حبيبي، بتصوت ليه؟ حرام عليك، ما هو السهر طول الليل هو اللي عمل فيك كده. قوم يا اردون، حرام عليك يا ابني. ايه ده ماما؟ الحمد لله انا كنت بحلم يا ماما. طب قوم بقى يا روح امك عشان خاطر تفطر، عملت لك الفطار. ماما انا ما عندتش هفطر تاني يا ماما، انا بعد كده هنام بدري واصحى بدري. وتوتة توتة خلصت الحدوتة، يا ريت يا اصحابي نغسل سناننا وننام بدري عشان خاطر نصحى بدري، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل حاجة جديدة. انا وحبيب بتحبكم جدا، مع السلامة.
وما تنسوش يا أصحابي اسمعوا كلام ماما، ماما بتحبكم جداً.